تفضلي ست سراب، صحة وعافية. عذراء خلينا نحكي شوي مع بعض. طبعا. خلينا نتفق على كم شغلة من أول الطريق مشان ما يصير معنا مشاكل بعدين. والله أنا غضيت نظر عن كم قصة مشان ما زعل ابني مني، وبدي إياكي تعرفي هذا الشي من البداية. انتو لسه لهلأ ما في شي بيناتكن، وما رح تصيري عذراء تشيلان لأنك حطيتي خاتم خطبة بإيدك. لهيك ما في داعي للدلال والغنج قدام الناس مثل العروس الجديدة. ايه؟ ست سراب أنا أبداً. عذراء أنا ما خلصت كلامي، اسمعي. بدك تتقلي حالك شوي، أنت لساتك بأول الطريق، بعدين نحن ما بنعرف شو مخبي لنا الزمن، ما هيك؟ يعني ما في داعي تتعلقي بجنك وتعيشي أحلام على الفاضي. ست سراب عفواً، بس كيف طلع معك إني عم أحلم على الفاضي؟ بعدين الحب أبداً ما أحلام وخيال مثل ما عم تحكي هلأ، وأنا وجينك منحب بعض مثل ما بتعرفي. يا ريت لو أنتي كمان بتتركي كرهك على جنب وبتبلشي تحبي. فيكي ترجعي على شغلك فوراً. شكراً إلك. قال بيحبوا بعض، قال شو هالحكي؟ قليلة أدب. ست سراب، هي لحضرتك. من مين هي؟ مبروك الخطوبة حبيبتي سراب. هوليا والله شي حلو، ما ضل حدا وما عرف بالقصة. لك شو صار لك؟ لا تقلبي وشك هيك، بالنهاية هي حماية ومو طالع بإيدنا شي. بتعرفي حسيت للحظة أنها تغيرت تجاهي وصارت تحبني. شوفي أمي بتقول حتى لو كان صار لك 40 سنة كنة ما رح تخلصي من لسان حماتك ولا من غيرتها. بس شوفي أبي وأمي مبسوطين كتير، وبالنهاية أنت لا تفكري بهاي الأمور، المهم حبيبتي إنه أنت تديري بالك على حياتك أنت وجينك. معك حق. جينك شفتي؟ أكيد هو حس فيكي. ألو جينك، لو تعرف قديش فرحت هلأ باتصالك. معناتها أكيد حابة تشوفيني. ايه يعني بدي طبعا، ليش ما بدي حبيبي؟ لك اطلعي من المطبخ وتعالي على الحديقة. تمام يلا. طلعي. لكن إجا زوجها المستقبلي. جينك؟ يا شو هالمفاجأة الحلوة هي؟ خير حبيبتي، حسيت صوتك مو طبيعي على التليفون، صاير شي معي؟ لا منيحة، الشغل جوا كتير مشان هيك. شوفي إذا صاير شي وما عم تحكي صدقيني. لا لا عن جد منيحة كتير، وصرت أحسن بعد ما شفتك يا عمري. خليكي مبسوطة هيك على طول، تمام؟ ما عاد في بكى مثل الأيام القديمة أبداً. ايه طمنيني، كيف علاقتك مع حماتك؟ منيحة منيحة، كيف بدها تكون يعني؟ انت ليش جاية؟ في عندك شغل هون يعني؟ لا اشتقت لك ومشان هيك اجيت. يا وأنا كمان اشتقت لك كتير، بس شوف هذا الوضع صعب، ما عم اتحمل انه نبعد عن بعض أبداً. ايه مشان هيك كل ما بلاقي فرصة رح كون جنبك ورح ضل أعمل لك مفاجآت. ايه ممتاز، هي المفاجأة بتكفيني لآخر الدوام. ايه كتير منيح، خليها تكفيكي لأني لازم روح على الشركة. عذراء بحبك كتير. وأنا كمان بحبك كتير. أنت منيح؟ صاير معك شي؟ لا لا منيح، بس حبيت إني أقول لك هيك. حاسة كل اللي صار معنا مثل المعجزة. معقول الإنسان يخاف من السعادة؟ أنا بلشت خاف، كأنك رح تضيع من بين إيدي بيوم من الأيام. لا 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 تحكي هيك، شوفي هي أنا جنبك، خليكي مبسوطة. إيه؟